يلا ما شاء الله. صيد صيد. ايوه اقعد. جت هنا ولا شيء؟ هذا اوه شحمه ما شاء الله. هي هوي حبه ما شاء الله. حمتها يا رجل. هذه سمكة الصحراء أو يسمونها بعضهم سقنقور، ولها مسميات عديدة يعني. من أجمل وألطف الكائنات الموجودة في الكرة الأرضية. ملمسها ناعم جدا جدا جدا، مخلوق لطيف. أتوقع يتغذى على الحشرات وأيضا على شجيرات. هذه شوف سبحان الله كيف يغرس نفسه. الحين بيركض، خلنا نصبره هنا. بسم الله. شوفوا الآن، شفتوا شلون دخل في التجويف الأرضي. الرمال، شوفوا الرمال شلون شكلها، اللي ما يعرف يعني. فهذا هو. نجي برفق، شوفوها برفق. راح اختفى. شوفوا شلون يعني. هذا هو. شفتوا شلون؟ سبحان الله. الحمد لله، لا إله إلا الله.